ويل بهذا الجمع شبه اقتضى عموم المنع جاب ليزو جمع لما مفرد وسنجانو مه توكيغا. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي سئل يجون نقافة مجا ما يلبس المحرم يجون دقادا ومحرمين فترى نقافة مجا محرمين فترى نقافة مجا بليس وني فتوغا وهي ودتشي ربي فوتي محسو أنا سرمت يجون تنافي كم جيدي بسوطاف رسول نهايا فقال يجون رسول ربين لك يا وان نفني ما يلبس وان فتومتي وان نفني تهوديرا ترانسي ما يجون بيتي بر لا يلبس يجون دقادا ينفتو جن القمص يجون قميص ينفتو محرمين جن ولا العمائم يجون أمائم اللي نفتو إمام اللي مرتو جن ولا سراويلات يجون دقادا كننان دقادا مال جبن مالك يا بريسو ولسراويل بهذا الجمع شبه اقتضى عموم المنع تجوس نقابها جميل مفرد وجمال جتار ولا سراويلات يجون دقادا سراويلات اللي نفتج خفو يجو دقاي خفو ونيس نفتو ولا البكنان دقادا كننا مال جته ولا البرانس يجون كمبورتاس نفتج ولا الخفاف يجون خفين لي نفتج خفي قومي أقويد لي نفتو إلا عد يجون أحدي توكوج إن أرغن نما توكو لا يجدو خن أرغن مليج نمن أرغت مليج جغاي عليني خبال من أرغت مليس فليلبسا أفتوج الخفين خفي لمانا أفتوج سرقون قبو وليقطعوا ما خفي لمن سنا مروج خفي لمن سنا مروج جون أسفل من الكعبين خمي لماني قد اتيامروج أبليسو منسوخة قوال يقطعوا من كوني هذه سبتين عباسي تجد من مكان خصصي نشاري جريتشون ولا تلبسوا جون إذن فتنا يا وراجي في عمرا إذا تجيش وهيج نسيابي وچوهي وچو راتين فتنا خانساتك الزعفران ولا الورسو ورسي اللي كان يتكون فتنا متفقون عليه واللفظ لمسلم حافظي جا واللفظ الذي سقطه هنا لمسلم جتو ساتي قاهي أيه هل جتبو جتي الحمائم جمع عمامة ما يلف يجود على الرأس ما يلف على وان متار مرتون قد مسنين جان يجود كانت تلال كست نسين مرتون سان سانين جاني والسراويل مو ما يلبس يجود في الرجلين ما يلبس في الرجلين توان فتن بدل الإزار بكا مرطورة ويكون ذات كميني أكنا كميني لما بكون هركو لما قبضي يجود ما قبضو أسينيس نقدر ميلا كاسيت كلام أكاس قبضي يني تلجها ثم نقدر تكلم لك بيننا توي براني سيجا البراني سكان جمع برنس بضم الباء بويت برنس والنون بينهما راء ساكنة وهو كل ثوب رأسه منه ملتزقا به اسمت أنا خنيت من درعة أو جبة قلور راته أو غيرهما راته وقيل تشورا قابل كسيمتي قالن سواتن اللي جامع طويلة ديرت كان النساء يلبسونها في صدر الإسلام التفتات رني نساء من نساء كي نساء الخفاف بالكسر كان نساء الخفاف بالكسر جمع مخفف لك تلجايا فليقطعوا ما يجور أسفل من الكعبين حتى يكون في حكم النعال هم حكم النعال قديما والمقصود يجور كشف الكعبين ملة قبض يجور الكعبين في الإحرام وهما العظام لفي لمان أن تئان يجور ميراتان إن أرجما ختان ميرا ختان عند مفصل الساق أست يجور خانة تانا والقدم يجور الورسون أمو بفتح فسكون كرات نبت أصفر طيب الريح يصبغ به يجور والمنه يجور أما صبغ الزعفران يجور والبرز لما فيما من الطيب يجور يجور
والموضع الذي وقع فيه السؤال موضع ما سؤال لك جت أرجم اللي نتنبين ولم نعلم السائل والموضع الذي وقع فيه السؤال لكن يجد في رواية البخاري من حديث ابن عمر أن رجلا قام في المسجد فقال جئت يا رسول الله من أين يجون تأمرنا يا إسراء وأمرت أنه إلا يجون إجهجيرة تورت جنان وخاهم رائرة تورت جنان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل أهل المدينة من ذي الحليفة ويهل أهل الشام يجون كان من الجحفة الرهلة ديسا يجون فإنه سأل عن ثلاث أشياء واسد الرقافة أولا من الميقات الرقافة ثانيا لما فماز ما يلبوان فتم الرقافة ما يلبس المحرم الرقافة صدف ما الرقافة ماذا انتقل يكير من الدواء ماذا انت كان نانوغارا إن قتل يجور من ماذا قتل من الدواب كنا مهرمين كما تدل عليه رواية أخرى قال رباني أبقى جيسا قال رسول الله كان لا يلبس القميص فإن قيل يجور قام فإن الجواب يجور لم يوافق السؤال ينون جاني ولماذا يجور فنقول لما كان يجور من لا يلبس منحصرا وما يلبس منحصرا وما هنسر ابنته أو ملبوس يجور قال جائز فغير محصور يقوم تاته آية حصل التصريح يجور به بقول لا يلبس لا نفت يكست ميف يجور هذا يجور من رحمتي صلى الله عليه وسلم رحمة عالم قلت رحمة قول رسول الله يجور آية فإن شوكاني يجور كان ين ولا ما هو ما حاط يجور بالرأس وما تمر سنجن وما شار في هذا جان المنايا ترى فقد سرى في حديث ابن عباس عليه السلام آية كان ملتزم كمي كس جنين يا بلوسات كمسه الزعفر وامجر والنار كان تحريم ما ذكر آية في الحديث يجر على المحرم والظاهر يجر يشمل المرأة لكن اتفقوا على أن المراد يجر بالتحريم هنا على الرجل ولا تلحق به المرأة تنقبض في ذلك إلا في النهي عن لبس الثوب الذي مسه الزعفران والورس تنمل تاني تنقبض يجر وليقطع ما يفيد يجر أن ابن عباس سمع كان نانوغارا آية أخرج الشيخان يجر من حديث ابن عباس سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفة يجور من لم يجد إزارا فليلبس السراويل ومن لم يجد النعلين فليلبس الخفين ولم يذكر القطع والظاهر أنه ناسخ لحديث ابن عمر بقطع الخفين خنا النسخ كما ينبر هنا لأنه قال أي بعرفة في وقت الحاجة وحديث ابن عمر ولم يأتي يجور المصنف بهذه الحديث هاي فيما يحرم يجور على المرات يجور المحرم يجور ويحرم عليه ما النقاب يجور لسان نقاب وفتو لين كباني ولا كان لغار واقعي قرنسان وهو الذي فصل على قدر ستر الوجه وكذلك لبس الآية قفازين شراب الهركال ما إنلي ولبس ما مسه ورسون خان اللي وفتون قباني جاب بلسو وزعفران كما في الحديث يجر الباب آية أخرجه البخاري من حديث ابن عباس من ابن عمر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال آية الآية كان جن المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين لنفتي طالبه وأنا قالت كنت طيب رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تطيب قوت تجت ويدر واشا جالي حرامه جيبو الناساتي في الناساتي كتيب قوت في تجت قبل يحرم أي يحرم يجون دون الندرت يت هي كالناساتي في كان تيب قوت في تجت قبل يطوف بالبيت يجون منان بيت لأن ندرت يت متفق عليه أي قوت طيب يجون مضارع متكلم من التطيب يجور لإحرامه قبل الدخول فيه وفيه جواز استدامة الطيب يجور بعد الإحرام وأن الحرام يجور إنما هو ابتداؤه في الحرام إحرام كيف تقول لا تنتهي ملك شندرة تركون قبل أن يطوف يتلايسينه قبل طواف الزيارة في اليوم العاشر من ذي الحجة بعد الرمي والنهر والحلق يا بوتك مه وعن عثمان بن عفان جبوها وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قال ننجي لا ينكح المحرم يجون خبر بمعنى النهي يتجون دقا خنان دقا هاي وان فورج المحرمون امتجرا ما جيك ابو وان فورج في النكهتو ولا ينكح يجون نيرم سيسو جينا مبراتيف ولا يخطب يجون نما الليلا من قادم جياب بليسو أكن يجوني بيتكن نانو قال لا ينكح المحرم يجون من النكاح أي لا يتزوج هو لنفس لبسات في الفور ولا ينكح يجون من الإنكاح فهيرم سيسو نار لا يعقد لغير نما براتيف نكاح يجون ولا يخطب يجون من الخطبة الرافورة بكسر الخاء كرانه وهو طلب المرات للزواج انت نتكد هيرم سي فهيرم سي نما هيرم سي برباد راهم jirtu jechuudha jeyaawoo
حديث الراوي أركان استحباب التطيب كان نقال عند إرادة الإحرام وجواز استدامته كان بعد الإحرام يقول وأنه لا يضر بقاء لونه وريحه وإنما يحرم ابتداؤه في حال الإحرام كجت إيجالو راسن تانيت. وأما حديث مسلم يقول كان نقال في الرجل الذي يقول يسأل النبي صلى الله عليه وسلم كيف يصنع كيف في عمرته جنان وكان الرجل قد حرم ويقول وهو متضمن